السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. اليوم باش نعملوا مع بعضنا مريقة خضرة بالعدس. اول شيء نحطوا للطنجرة، نصبوا شوية زيت، مش برشا، مرقة الخضرة مسحقش برشا زيت، شوية بصل مقصوص جويد، طماطم مكعب كيف كيف نعملوا فيها شوية طماطم مكعب مقصوصة جويدة. نحطوا الدجاج متاعنا، نجموا نعملوها راهو من غير دجاج مرقة الخضرة. شوية ملح، نقليوهم شوية مع بعضهم مش برشا. من بعد نحطوا الطماطم المعجونة ومعها شطر مغيرفة هريسة ومغرفة طماطم. نزيدو نقليوها باش نحي القروصية متاع الطماطم. توا نحطوا الفاحات، شوية فلفل أحمر وكركم وشوية فلفل أكحل وشوية ثوم مهرس مش برشا. نقليوهم شوية مع بعضهم وتوا نمرقوا بالماء، خلوها تغلى شوية ومن بعد نكملوا نمرقوا بالقدا. كملنا مرقنا بالطبيعة بالماء السخون، نحطوا الحمص متاعنا، السفنارية والبطاطا وكلهم مقصوصين شويتين. باش نعملوها بالعدس اليوم مرقة الخضرة. نحطوا شوية عدس، كمية مش كبيرة ومش شوية زاد عدس. ونخليوها يطيبوا المكونات هذوما الكل مع بعضهم le temps اللي احنا نمشيو نحضروا الخضرة متاعنا. نقصوا قطة سلق وقطة معدنوس ونغسلوهم مليح ونسقطروهم ونخليوهم حتى كشلين تكمل طيب السفناريا والبطاطا والدجاج، ما يستغرقوش برشا وقت، كلهم في ساعة يطيبوا المكونات. بالطبيعة اليوم عملت لها quantité باهية متاع عدس، أنا نحبها صحية، طقس بارد وباهية للأولاد الصغار وكل شيء. نغسلوها الخضرة مليح مليح بالقدا ونحطيوها كالعادة تتسقطر ونستناو même pas الدريج ولا الدريجين الاخرانيين وقتها باش نحطوها هي وقرينين فلفل، نقصوهم على 2 ولا على 3 ونحطوهم مع بعضهم même pas juste الغلوة ومن بعد نقصوا عليهم. ça y est تو كل شيء presque طاب، juste مازالت الخضرة باش نحطوها ومن بعد نغطيو عليها même pas دريجين ولا حتى اقل راه، والمرقه متاعنا تحضر وصحه وبالشفاء ليكم. وكان عجبكم الفيديو abonnez للقناه واعملوا les j'adore واعطوني شنو رايكم وكيفاش انتم تعملوها مرقه الخضره هذه على طريقه المنوش، كل واحد وكيفاش يعملها.